لا صحيح باين قوي زعلك على سهواك. جرى ايه مالك بتخنق؟ زعلان عليه. لا باين عليك، ده 5 سندوتش بتاكليه. انا قهرانه، حاسه بالذنب من ناحيه البت دي. حاسه بالذنب ليه؟ تبقى انت اللي قتلت الراجل ولهفت الشيك ولبستيها في سهواك. طول عمرك ندل وواطي، مفيش فايده فيك. ما بلاش غلط بقى يا دواهي، مش انت اللي قلت حاسه بالذنب؟ ايوه حاسه بالذنب، حاسه بالذنب عشان انا اللي دبستها في الراجل ده، الفلاتي ده. فضلت اودود في ودانها تتجوزه لغايه لما اتجوزته واتنيلت اتحبست بسببه. تصور انا اشعرت اللي يسمع كلامك ما يشوفش اللي بتعمليه فيها. اشعرت ليه يا كوهين؟ اللي بعمله فيها حاجه وحبنا لبعض حاجه تانية. ربنا يفك دقيقتها بحق جاه النبي. احنا لازم نفكر ازاي نطلع سهواكه من الورطه دي. يا انت العادي، امال انا جايباكوا ليه؟ عشان تعدوا عليا اللقمه اللي انا بدفعها؟ ما انا جايباكوا عشان تشغلوا المخيخ وتطلعوا لنا المشكله دي. ما بلاش غلط بقى يا دواهي، ده احنا ما حصلناش عندك شغال. الشغاله مش محتاجه انك تحلفي لي عشان اصدقك. انت عارفه ان انا طول عمري بحس بيكي من تنهدتك او حتى من نظره عينيكي. انا مخنوقه قوي، تعبت. انا عارف، يا ريتني كنت مكانك. يا ريتهم يسجنوني او حتى يشنقوني، مش فارقه معايا. المهم عندي ان انت ما تتبهدليش ثانيه واحده. اللهم صل على النبي. هاتي عسكري 2 ليمون، ما هو بقى كازن ومش اسم. لو سمحت حضرة الضابط، ممكن اطلع على المحضر وتحقيقات النيابه؟ طلع يا استاذ، طلعش ليه؟ امي يا سامح، اوعى تخليها تعرف حاجه، ده اللي فيها مكفيها. ما تقلقيش، الاستاذ المحامي كمان هيتابع القضيه وان شاء الله تطلعي منها براءه. يا رب يا رب، احسن انا اتعذبت قوي. دي حبسه الزنزانه كوم وشاكرة دي كوم تاني خالص. مش هطلع يا هاني، يعني مش هطلع، ومن فضلك ما تضغطش عليا اكتر من كده. انا وافقت اجي معاك بس عشان انت قلت لي نسيت حاجه هتطلع تجيبها بسرعه وتنزل. يا حبيبتي يا حبيبتي، ده مكتب مش شقه، وبعدين احنا بالنهار مش بالليل. نهار ليل مش فارقه، ما المبدا واحد. ان انا وانت نبقى في مكان لوحدنا ده غلط وعيب، معروفه. يا حبيبتي ماشي، بس هو لا غلط ولا عيب. ليه بقى؟ لان انا هوريكي مكتبي اللي هو هيبقى مكتبك في المستقبل لما نبقى نرتبط الاول. طيب ما هو عشان كده قلت لك يعني نتجوز عرفي. تاني يا هاني؟ يا حبيبتي عشان تبقي مطمنه بس مش اكتر. اقول لك على حاجه، تعالي نطلع ومش هسقيكي حاجه اصفره. يا هاني من فضلك ما تعصبنيش اكتر من كده. انا مش فاهم انت متركبه ازاي؟ انت عارفه احنا في سنه كام؟ انا كده يا سيدي ومش ناوي اتغير. طب خلاص هطلع انا اجيب الحاجه اللي انا نسيتها وبعدين نبقى نروح نشرب اي حاجه. لا انا عايزه اروح. لا يعني يا سلام، يعني لا عايزه تشربي ولا عايزه تطلعي. وبعدين بصراحه يعني مش هينفع، مش هتهوني عليا تروحي وانت مكلضمه كده. صلي على النبي. الصلاه والسلام. زين النبي كمان صلاه. عليه الصلاه والسلام. نروح نشرب حاجه وبعد كده ما تعرفينيش تاني. امسحي رقمك من عندك. على فكره شكلك احلى وانت مكشره بجد. يلا بقى نطلع. ايه ده؟ ايه ده؟ على فكره بجد عيب جدا. ايه ده؟ ادب. هاي يا حبيبي، اجيب لك الغدا؟ لا ماليش نفس. ليه بس يا حبيبي؟ ده الاكل سخن. ما قلت لك ماليش نفس يا وفاء. مالك يا حبيبي، في ايه؟ مفيش. مفيش ازاي؟ ده انت مخنوق ومتضايق على الاخر. عندي شويه مشاكل كده في الشغل. شغل؟ بس انت ما رحتش الشغل النهارده. ما هو عشان كده. طيب اعمل لك كوبايه شاي بالنعناع كده تروق دمك؟ لا لا شكرا، مش عايز. بقول لك يا سامح، هي سهواكه بقى لها يومين كده مختفيه فين؟ يوه، بقول لك يا وفاء، الموضوع لو اتفتح تاني هسيب لك البيت تاني. سامح طلقني. اتفضل يا معلم، الف هنا وشفا. بقول لك يا اخويا، كنت عايزه اقول لك على حاجه. ما تخلي مواضيعك اللي تسد النفس دي لبعد الغدا. بس دي حاجه تفتح النفس يا معلم. قولي يا حمديه قولي. كنت عايزه اخد رايك يا اخويا كده، عايزين نخطب للواد والد ونفرح بيه. وهتخطبي له مين ان شاء الله؟ يعني هيكون مين يا اخويا؟ مهديه بنت اختي طبعا. وخدت راي ابنك في الحوار ده؟ ودي تيجي برضو يا اخويا، رايك انت اهم. وماله؟ يا بنت حلوه متربيه وزي العسل، بس مش انا اللي هتجوزها، ابنك هو اللي هيتجوزها. وبعدين ابنك عينه على بنت دواهي. قطعت.
هي طلعت لي في البخت دي ولا ايه؟ ده لو هيقعد جنبي كده من غير جواز والله ما جوزه ويقعد جنبي كده اهو. هرسوح، هم واخدين العيله مقاوله الواد وابوه ولا ايه؟ مش قلتلك هتسد نفسي على الاكل؟ جاتك ده يا مره نكديه. يا ساتر يا رب. منك لله، منك لله يا شيخه روحي، ربنا ينتقم منك. دواهي راحه فين؟ احنا كنا جايين. عاوز ايه يا كوين؟ ايه ده؟ طبق رز بلبن هديه لام عصام. خد يا ضطفه. يدوم. طفحت الدرد منك له، ايه اللي يدوم؟ في ايه؟ عاوزين ايه؟ فيها دواهي، ده احنا عندنا ليك اخبار زي الفل. اخبارك كلها بايته ومنيله زي خلقتك، في ايه؟ انت لو تعرفي اللي فيها. انت هتسيح في الحته، ما تلم نفسك منك له. ما احنا بنتكلم بالراحه اهو. بالراحه ايه؟ يخرب بيت امك، ده انت سمعت البيت الابيض في امريكا. يلا اتفضل خش ورايا على البيت. اتفضل اطفحوا. وعاملاه ساده ولا تشرب حاجه تانية يا استاذ وليد؟ كفايه اللي انا شاربه من ام الحاره دي. ايه بس يا استاذ؟ مالك عدم المؤاخذه؟ وانت مال اهلك انت؟ هتقف ترغي معايا؟ امشي نجرب شوف شغلك. انا غلطان. كويس انك مسكت نفسك وما رميتش عليها يمين الطلاق. يا ريتني كنت رميته وخلصت. يا ابني انت عايز تخرب بيتك بايدك؟ الروح عشان تعشق في الروح بتاخد سنين، وانتوا لسه في اول سنين عمركم مع بعض. زهقت يابا، زهقت ونفسي اخلص. يا ابني ان ابغض الحلال عند الله الطلاق، ولو كل اتنين زعلوا مع بعض حبه اتطلقوا كانت الدنيا خربت. مراتك بنت اصول وطيبه، بس انا وانت عارفين العيب في ايه. يابا هي اللي طلبت الطلاق بلسانها. معظم الستات كده، اول ما تحصل مشكله اول كلمه تيجي على لسانها طلقني، ولو الراجل قالها تترمي على الارض وتصوت ويغمى عليها. يا ابني سيب مراتك ترتاح عند اهلها يوم ولا اتنين وبعدين روح جيبها. مش هروح اجيبها يابا، ولو بعد مليون سنه. زي ما سابت البيت بمزاجها تبقى ترجع الهانم بمزاجها. شويه شاي يعدلوا المزاج. تسلم الايادي يا دودو. تسلم يا اخويا من كل شر. قربت بيض، ما تحكي لي وانت بتطفحوا الشاي كده وتقولوا لي ايه اللي حصل. الله، البت الشغاله يا دواهي. مالها البيت الشغال؟ مصاحبه واد مسجل خطر اسمه عتريس، ومتفقه معاه على الجواز. هو ده بقى مربط الفرس. انا عاوزه عتريس ده. ما تقومي يا بنت تلفي لنا سجاره بدل ما انت قاعده يا اختي مالكيش لازمه. الف لك سيجاره ده ايه؟ ده انا بشرب السيجاره بالعافيه، انت مفكراني حشاشه؟ ومالهم الحساسين يا روح امك؟ ولا يا اختي المخدرات عيب والقتل لا. انا قلت لك اني ما قتلتش يا شاكره، فاهمه؟ انت بتعملي عليا صوتك يا بنت ولا ايه؟ ده انت فوق لحظه على سجن يا اختي. ايدك على 200 جنيه. ليه ان شاء الله؟ 100 عليه صوت بدون تصريح، وال100 التانية عشان نرفزت امي دلوقتي. طب ما تخليهم 500 احسن. ليه؟ 100 بدل نرفزه، و100 بدل علو صوت، وال300 علقة موت. خير يا باشا عدم لا مؤاخذه، انتوا من صباحيه ربنا عمالين من الغرزه دي للخماره دي، وايش خمره وايش حشيش وحاجات كتيره، وانا مش فاهم اي حاجه، وعمالين تقولوا لي عندنا ليك شغل وبتاع. هو في ايه عدم لا مؤاخذه؟ انا مش مرتاح. احنا مباحث يا عتريس. نعم. ودي كرنيهاتنا عشان تتاكد، وعندنا مأمورية بمراقبتك. خير يا باشا عدم لا مؤاخذه، انا بقالي فتره ماشي مستقيم، الشقاوه ودعناها وبنام جنب الحيط، وفتشوا لي حكومه لا هتلاقوا لا حشيش ولا مخدرات ولا اي حاجه خالص. اهدى شويه، احنا بس عايزين نتعرف عليك من قرب ونعرف وصلت لأنهي مرحله في شرب المخدرات. وبعدين انت هتتدخل في شغلنا ولا ايه؟ يا باشا ابدا والله، بس انا الحمد لله مبطل من زمان، ولولا عزومتكم او ربنا لولا عزومتكم انا ما كنتش شربت حاجه خالص. انا اصلا مبطل مخدرات. انت صادق يا عتريس، واحنا اتاكدنا من نفسنا انك انسان شاب وشريف، بس المشكله ان الاتهام الموجه ليك اتهام خطير جدا. خير يا باشا عدم لا مؤاخذه. قتل يا عتريس. قتل؟ جراحة حكومة، انتوا هترموا بالكوا علينا ولا ايه؟
انا ما قتلتش حد، والله العظيم انا ما قتلتش حد. اوكي، لحد كده والكلام خلص معانا. امال الكلام مع مين عدم لا مؤاخذه؟ مع زينب بالمأمور. نعم، زينب بيه ومأمور وست. طب ازاي دي؟ جاهل. بوليس نسائي يا بني ادم. ولا انت هتتدخل في شغلنا تاني؟ لا يا باشا، لا والله انا ما قصدي حاجه، انا تحت امر الحكومه، انا تحت امر سياده الهانم المأمور. دلكي يا بت بزام وركزي على السمان. حاضر يا معلمه. مش كفايه لفالي السيجاره اللفه اللي مش هي؟ 100 جنيه بدل فشل في اللف. هلفها لك المره الجايه صح، بس خلاص بقى والنبي كفايه، انا ايدي تعبت قوي. بطلي رغي يا بت وكملي تدليك. 100 جنيه كمان بدل فشل في التدليك. حاضر يا ست المعلمين. مجرمين اخر زمن. فين زمن الاجرام الجميل؟ ياه، كانت المجرمه من دول تعمل شغلها صح، كانت كمنيله مجرمين زباله. دلك يا بت. حاضر. ده الملف بتاعك يا عتريس، من ساعة ما اتولدت لغاية وانت قاعدة قدامي دلوقتي. بسم الله ما شاء الله، أبيض زي الفل. الحمد لله، انا نضيف وزي الفل، الحمد لله. قول لي بقى، قول لي يا عتريس، قتلت درديري ازاي؟ درديري مين عدم لا مؤاخذه؟ درديري اللي عايدة الشغالة بتشتغل عنده. عايده مين عدم لا مؤاخذه؟ عايدة اللي كنت متفق انت وهي تتجوزوا، فاكرها؟ ما اعرفش حد بالله. لا ما تقوليش عايده مين بقى، ما تخلينيش اقلب لك على وش التاني. انت واتكلم. عايده اللي بتشتغل عند الفلاتي. انا بحاول افتكر مع حضرتك اهو. لا حطها في دماغك، انا بحاول اساعدك وانت مش عاوز تساعد نفسك. حطها في دماغك كده ولقاها هتطلعها على طول. حاضر حاضر حاضر، اهو عايده مش فاكر حاجه. عايدة اللي بتشتغل عند دردير الفلاتي بتاع النسوان، فاكرها؟ اللي انت وهي قتلتوه، قبضنا عليها امبارح. انا ما قتلتش حد. قتلت. يكون في معلومك ان عايده اتقبض عليها امبارح واعترفت النهارده ان انت قتلت الراجل. انا ما قتلتش حد، والله العظيم مع حضرة المأمور انا ما قتلتش حد. ما تحلفش بالعظيم. اعترفت وهددتها، قلت لها لو اتكلمت عني وجبت سيرتي هقتلك انت كمان. بنتي الواطيه. طب انا هقول على كل حاجه يا حضرة المأمور، انا هقول على كل حاجه. الله عليك وانت بتعترف. قول لي بقى، قتلتوه ازاي؟ الحمد لله يا بنتي. الف هنا وشفا يا حاج. الله يخليكي ويسعدك يا ضنايا. اعمل لك الشاي الاخضر دلوقتي؟ لا يا حبيبتي، بعد شويه. والله انا تعبتك معايا النهارده يا نوال. وانا هتعب لعز منك يا حاجه، ده انت عزيزه علينا كلنا. ولو ابني دواهي فضل مكلبش النهارده كمان في سهوكه انا هبات معاكي. ربنا يسعد ايامك يا بنتي، وان شاء الله يعدلها لك عن قريب. الكذب خيبه يا حضرة المأمور. انا والبت عايده المهروده دي اتفقنا ان احنا نخلص على الراجل ونقلبه، لكن وقت التنفيذ كان في ايدي مصلحه. قلت لها غزيه باي سكينه ولا باي حاجه، غزته وخدت الفلوس والذهب، والفلوس والذهب دلوقتي عندها تحت السرير مخبياه لحد ما نروح نخلص الموضوع وتتصرفوا فيه، مش كده؟ صح يا حضرة المأمور. الله عليك. انا عاوزه بقى الاعتراف اللي انت قلته ده تقوله كامل قدام البوليس. نعم. امال انتوا ايه، مش بوليس؟ ازاي يعني مش بوليس؟ امال البدله اللي قدامك والكتافات دي ايه؟ مأجرينها؟ ما تفوقي نفسك كده. حاضر. انا بس عاوزاك تعترف للظابط اللي انا مكلفاه بقضيه القتل دي، تفهمه كل حاجه. انت فاهمني؟ بس انا لو شفت البنت عايده دي في الاسم هغزها. انا مش هخليك تشوفها، انت تعترف بدري كده واخدك في ايدي ونخلع. فاهم. بنت واطيه صدقني،
كانت عاوزه تتغدى بيك قبل ما انت تتعشى بيها. وهتبقى شاهد مالك يا عتريس. بجد الكلام ده حضرة المأمور؟ طبعا يا روح امك.